في إحدى الدواوير بمدينة مراكش هناك كانت البداية. شاب طموح بدأ من تحت الصفر. عشقه وهوسه بالإنترنت بدأ منذ السن 9. شاب صغير بطموح كبير. طموحه كان أن يكسر حاجز الفقر في مجتمع كان يعتقد أن الغنى حراما. محمد بوعبيت هو المعروف باسم سيمو لايف. القصة الكاملة. لقد شق طريقه في صمت، لا أحد يعلم باسمه. استهزأوا به كثيرا وقالوا له أنت تحلم. في سن 16 اكتشف مجال التجارة عبر الإنترنت. لقد بدأ ببيع الزراب البربري على موقع إيتسي. شهر بعد آخر وجد نفسه أن الأمر يحقق له بعد العائد. لقد آمن حقا أنه لو بذل مزيدا من الجهد واستمر في تطوير نفسه فإنه سيحقق نجاحا مبهرا في مجاله. لقد واجه عدة تحديات في مسيرته. صغار السن مع قلة التجربة. جرب عدة أشياء. حاول بعدة طرق أن يجلب الزوار لموقعه لكن الأرباح كانت ضعيفة جدا. ذات يوم قرر إنشاء موقع آخر لكن الأمور لم تمشي كما خطط لها. نطاق مجاني، استضافة مجانية، طرق دفع بدائية، طموح كبير، لكن ما زال هناك شيء ناقص. بعد فترة من العمل في إعلانات جوجل قرر سيمو لايف القيام بالدعاية لمنتجات شركة كليك بانك. لقد حاول بناء قاعدة عملاء تثق فيه وفي المنتجات التي يسوق لها. حقق أرباحا مهمة لكن لم تصل الدرجة التي يريدها محمد. لكن رغم ذلك دعا صيته باعتباره المسوق رقم 1 لدى شركة كليك بانك في شمال إفريقيا والشرق الأوسط. من شخص كان يحقق 3 مبيعات في 2010 إلى شخص يحقق أزيد من 2000 مبيعة. التجربة مع كليك بانك كانت مثمرة جدا بأرباح تفوق 2 مليون دولار. وفي سنة 2015 قرر سيمو لايف التخصص في مجال CPA وصناعة وإدارة الحملات الإعلانية ميديا باينج. في سنة 2015 تم تتويج سيمو لايف المسوق رقم 1 من طرف شركة عربي آتس. في نهاية نفس السنة كانت هناك نقطة تحول ستقلب حياة سيمو لايف رأسا على عقب. لقد تم استدعاؤه لإحدى المؤتمرات في أمريكا، حدث يحضره كبار المسوقين من حول العالم، حيث التقى بمدير شركة جوجل في دول آسيا وشخصيات أخرى مرموقة في عالم التسويق عبر الإنترنت. في تلك اللحظة أدرك سيمو لايف أن هناك مستوى آخر من النجاح وأن المستقبل سيكون التوجه فيه نحو التجارة الإلكترونية الإي كوميرس. لقد قرر سيمو لايف السفر والعيش في واحدة من أجمل دول العالم، دولة تايلاند. العيش في جزيرة بوكيت واحدة من أفضل الجزر، مناخ استوائي رائع، الصيف طيلة السنة، أناس رائعون وشخصيات معروفة تأتي من مختلف دول العالم. كان شعار سيمو لايف في تلك الفترة الخدمة الخدمة الخدمة، ما كاين غطحان في الدولار. كان يعيش حياة عادية جدا وينام في فنادق غير مصنفة وسياراته كلها على قد الحال. جرب عدة مجالات كانت تنتابه بعض الأفكار بين الفينة والأخرى. هل المال الذي أربحه فيه بعض الشبهات؟ لذلك قرر سيمو لايف التركيز في مجال واحد، المجال الذي يعشقه ويبدع فيه، انترنت ماركتينج والتجارة الإلكترونية. يعتبر سيمو لايف واحدا من المؤسسين لشركة COD نتورك إلى جانب بعض أصدقائه نذكر منهم راقي وإيد يحيى. لقد تم تتويج الثلاثة بجائزة أفضل المؤثرين في مجال التسويق والتجارة الإلكترونية في دبي. قيمة الشركة في تلك الفترة كانت تقدر بحوالي 50 مليون دولار. لقد تم تقديم عدة عروض من أجل شراء الشركة لكن سيمو لايف وفريقه رفضوا ذلك إيمانا منهم بأنه ذات يوم ستصبح شركتهم بليون دولار كامباني. عندما نتحدث عن COD نتورك فلا بد من الحديث أيضا عن منصة يوكان التي دعاستها في كل مكان، بحيث يعد سيمو لايف واحدا من المطورين لفكرة المنصة والمستثمرين فيها إلى جانب عدة زملاء آخرين. يعد سيمو لايف الواجهة التسويقية لكلا الشركتين. منصة يوكان موجودة في عدة دول، منصة خاصة بالتجارة الإلكترونية
يستعملها عشرات الآلاف من الناس للتسويق لمنتجاتهم. قدرت قيمة الشركة بحوالي 100 مليون دولار بحسب آخر الإحصائيات. ويبقى الهدف الأساسي للسيمولايف وشركائه ليس البيع، إنما جعل منصة يوكان من أفضل المنصات في مجال التجارة الإلكترونية تنافس كبريات الشركات العالمية. الأمر ليس سهل، لكن مع الشباب المغربي المبدع كل شيء ممكن. ومما لا يخفى على الجميع، عندما تريد تحقيق شيء كبير ستنهار عليك الشتائم والانتقادات. السيمولايف لم يسلم من هذه الأمور، قالوا عنه نصابا، ويبيع الوهم للشباب المغربي. إنسان يتكلم من فراغ، كل شيء يقوم به من أجل زيادة حجم ثروته، لا يشارك الأسرار الحقيقية للنجاح. شركته تسرق ذات العملاء، خدماتهم ليست في المستوى، يستغل الشباب الفقراء من أجل التسويق لعلاماته التجارية، وأن ثروته بأكملها جاءت من المواقع الإباحية. انتقادات كثيرة وانقسام كبير في المجتمع المغربي. أنت كمشاهد للأحداث كيف ترى هذا الإنسان؟ ما رأيك في الأشياء التي يقدمها؟ ما رأيك في قصة نجاحه؟ هل سيلقي بالا لهذه الانتقادات أم سيوقف المسيرة؟ هل فعلا ترى أن السيمولايف يبيع الوهم للشباب المغربي والعربي قاطبة؟ شكرا لأنك أتممت مشاهدة الفيديو بالكامل. أتمنى المشاركة على أوسع نطاق. أنتجت هذا الفيديو بحب كبير، أتمنى أن ينال إعجابكم. يسعدني جدا انضمامك لعائلة الملهم. بدأنا سلسلتنا الجديدة From Zero to Hero بقصة السيمولايف. نلتقي الأسبوع القادم فيديو جديد، قصة نجاح جديدة. أراكم هناك بإذن الله. الله المعين.